السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا واحلى مشاهدين؟ منورين في قناة مطبخ ام هاجر ام العيال، ومنورين الدنيا كلها. احلى صباح، احلى مشاهدين، احلى ناس. النهارده هنعمل روتين كده، ايه خفيف وكان سريع وفي الساعة اللي احنا فيها دي. وزي ما انتم شايفين كده المطرة جميلة، وانا من النوع اللي بحب الشتاء قوي، بحب المطرة. برغم ان الناس، يعني في معظم الناس اللي كانت بتحب الشتاء غيرت رأيها وعادت بتحب الصيف من كتر الساعة اللي احنا فيها. بس يعني ممكن شوية، لو يعني تقدري انك انت تولعي شوية فحم زي ما انتم شايفين كده، او تلبسي تقيل وتشغلي الفرن بتاعك كده وتعملي اكلة حلوة للولاد، ومنها انك تتدفي. المج ده اسمه المج السحري. المج ده كان معمول ليا في عيد جوازنا لصديقة ليا. صديقة ليا هي اللي عملتهولي، حلوة قوي قوي. كنت عاملة، المفروض بتحطي عليه صورتين، عاملة انا صورة لأولادي وجوزي، وصورة ليا انا وجوزي. عايزاكم بقى تقولوا لي كل سنة وانتي طيبة كده. قبل ما تكملي الفيديو اعملوا لي لايك حلو زيكم كده، وتعليق يكون ايجابي كويس. واللي مشتركش في القناة يشترك في القناة ويشجعني. معاكم ام هاجر ام العيال، وهنخش بقى ايه في الروتين اللذيذ بتاعنا، الروتين الشتوي الجميل اللي فيه محشي وفيه فراخ وفيه كل حاجة حلوة. انا جيت من الشغل، كنت بقى ايه مجهزة قبليها بالليلة او بيوم، ومجهزة حاجتي وحاشية، ومجهزة من بالليل. كنت قاعدة انا والولاد كده ومولعين الولعة وعاملين الشاي زي ما انتم كنتوا شايفين كده. قمت مولعة وسلقة الكرنب، وقمت حاشية ومجهزة. قلت على ما اروح الشغل تاني يوم اجي المحشي يكون يعني جاهز، اسوي على طول واعمل فراخ للولاد. طب كانوا طالبين مني فراخ الكنتاكي دي، فعملتها لهم بطريقة سهلة خالص. وفي فيديو تاني ليا بطريقة احلى من كده كمان. هجيب لكم اللينك بتاعها واثبته لكم في اول تعليق. تمام، اتفرجوا عليه برضو هيعجبكم. او فراخ جميلة بطريقة اجمل من كده كمان، بيبقى شكلها مقرمش اكتر من كده. بس دي كانت سريعة بقى ايه، وعاملاها بسرعة عشان خاطر الحق اعملها للولاد واسوي المحشي عليها يعني. طبعا انتوا عارفين رصة المحشي لازم الرصة الخضرة دي تحت في قعر الحلة. وانا حشيت معاكم قبل كده كام مرة، وشفتوا الفرشة اللي انا بعملها تحت دي. اوقات بحط عليها بصل برضو، بس انا محطتش بصل المرة دي عشان خاطر ان هو هيبات لتاني يوم. فعشان خاطر انتوا عارفين البصل بيعمل ريحة، فقمت ايه مرضتش احط بقى البصل. قلت عشان ما يعملش ريحة او يغير طعم المحشي لتاني يوم على ما ابقى اسويه يعني. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. صليتوا على النبي يا جماعة. صلوا على النبي كده وانتوا بتتفرجوا كده، وسلوا نفسكم منكم بتتفرجوا، ومنكم بتاخدوا حسنات. وخلوا لسانكم على طول كده ايه حلوة او بذكر الله كده. خلصت محشي الكرنب، دخلت على محشي ورق العنب. الولاد كانوا طالبينه برضه، عملت لهم شويه كده على قدهم. كان عندي يعني شويه ورق خاص، قلت اعمله معاهم. جميل قوي يا بنات مع ورق العنب على فكره، وبياخد نفس الطعم، بيغيرش، ما تخافيش، ما بيغيرش طعم ورق العنب خالص. بياخد نفس الطعم ونفس الريحه وكل حاجه. هنا كنت بدي سلقه كده بسيطه للدبابيس بتاعتي. كنت جايبه الكيلو، والله ما فاكره كان ب35 او ب40 من السوق عندنا. بس ما شاء الله عليها جميله دبابيس كده كبيره ومليانه وحلوه. هطلعها بقى من الشوربه. انا قلت ايه يعني اعمل اسلقها عشان خاطر ان انا الشوربه اسقي بها المحشي او اسوي بها المحشي، وهي تبقى مستويه، ما تبقاش حمرا من جوه، الولاد يعني يرضوا ياكلوها. ما شاء الله تبارك الله، كنت جايبه 2 كيلو، ما شاء الله رموا معايا كتير.
كل فين وفين لما بجيب لهم الدبابيس دي وبعملها لهم، يعني بس لانها بتغلب قوي يعني بصراحه. بس ما فيهاش حاجه، لما انت تعملي لاولادك حاجه بيبقوا نفسهم فيها، وفي نفس الوقت توفري بدل ما هتجيبيها مثلا من بره او هتاخديهم ياكلوها بره تلاقيها مكلفه جدا وغاليه. طلعت الدبابيس تبرد شويه كده، وهسقي بقى المحشي يستوي براحته على ما انا اظبط الدبابيس واعمل له الكفر بتاعه او الغلاف بتاعه او العجينه اللي انا هعمله فيها. وقلت ايه اسوي بقى المحشي ياخد راحته براحته كده. فانا بحب احط معلقتين سمنه كده على وش المحشي، واحط معلقتين صلصه على وش المحشي عشان يبقى احمر كده وجميل. طبعا الكاميرا ظلمه المشهد خالص والله. هنا بقى مع بعض، انا مش هقول لكم مقادير قوي، لان يعني انا بعمل كده مستعجله، لان انا باجي من الشغل بعد الظهر ممكن 1:30 2، فكنت مستعجله قوي. يعني هنا بحط حوالي 5 معالق دقيق ومرقه، واحدة مرقه دجاج، وهتبل الدقيق دوت وهخليه ناشف، وهرجع اعمل نفس المقادير دي كده يعني يعتبر، بس هزود فيها فيجيتار جاهز. وبعدين هخليها عجينة بقى، انك انتي هتطربي او هتحطي الدبابيس في الدقيق وتطلعيه من الدقيق هتحطيه في العجينة. هنا الفلفل الاسمر انا بجيب البهارات بتاعتي يعني محوجة. يعني الكمون ممكن تلاقي عليه فلفل اسمر وفي جنزبيل وفي قرفة وفي كزبرة وكده يعني. كده انا حطيت البهارات وبهرت الدقيق الناشف، واحط عليه شويه ملح صغيرين عشان خاطر خدي بالك الدبابيس مستويه واخده ملحها، وكمان حاطه مرق الدجاج، فخدي بالك ان الملح ايه مظبوط. هتحطي حاجه بسيطه بس عشان الدقيق، فاهماني؟ ياخد يعني حدقه يكون تمام. هنرجع نحط هنا برضو على مقادير العجينه، مش هنكتر، وهنحط الباقي فيجيتار زي ما قلت لكم. حطيت معلقتين 2 بس عجينه دقيق، وهحط الباقي فيجيتار او بقسماط، او انتي لو حابه تعمليه دقيق خالص زي ما انتي حابه برضو يعني. بس الفيجيتار طبعا بيدي طعم للفراخ زي البانيه كده، وبيبقى نفسها حلو قوي. بصوا يعني كنت عايزه اوريها لكم لما قربتها لكم الكاميرا، كنت عايزه اوريكم ان هي خشنه، فيها حتت كبيره كده وخشنه، دي اللي بتخليها ايه كريسبي كده ومقرمشه يعني. وهنحط برضو مرقه دجاج واحده نفركها ونحطها معاها وهي متبله برضو. و... وفي هنا اللي هو الكيس الاصفر ده فيه شويه كريسبي او فشطار خشن شويه او بقسماط خشن شويه كنت جايباه. هحط هنا بيض، ولو انتي مش عايزه تحطيه ما تحطيش. يعني لو حطيتي شويه نشا على على البقسماط او على الدقيق وتتبيلتك عادي من غير البيض عادي برضو، يعني تمشي كده او تمشي كده. في الفيديو التاني اللي انا قلت لكم عليه في بقى الطريقه بالتفصيل الممل، يعني هتعملها ازاي وتتبلها ازاي وتعملي الخلطه الناشفه ازاي والخلطه العجينه ازاي وكده. انا بحب احط بهارات كتير عشان خاطر ولادي بيحبوش ريحه الزفاره بتاعه الفراخ، او عامه يعني انت ما بتسلقيه وتحط عليه وتغسلها كويس وتحطي عليها بهاراتها ما بيبقاش ليها زفاره. بس هما ولادي يعني ما بيحبوش ريحه الفراخ عامه يعني. آه هنا حطيت شويه ميه بعجنها واحده واحده بقى. تحطي ميه لحد ما ايه ما تلاقي قوامها في ايدك، ما يبقاش سايل قوي وما يبقاش تقيل قوي. يعني بصوا القوام بتاعها جميل ازاي، انك انت لما تحطي الدبوس ما يعني وتيجي ترفعيه كده العجينه ما تسيبوش وتنزل ويبقى فاضي، تبقى تقيله. حطيت بقى شويه كريسبي من اللي انا بقول لكم عليه دي اللي هي الصفرة دي، حبيبات كده، هي خشنة شوية. هتلاقي الدبوس في ايدك ما شاء الله مليان كده وحلو، وتلاقيه خشن مقرمش بسبب الكريسبي دي. المضرب ده اللي انا قلت لكم عليه قبل كده اسمه مضرب سوسته، ببيعه عندي في المحل ب20 جنيه بس. جميل خالص وسريع ومنجز معاكي، يعني بتعملي بشاميل، بتعملي حاجة زي كده، بتعملي نسكافيه، حلو في كل حاجة ما شاء الله عليه. بدرت الدبابيس اهي قدام منكم.
الدقيق بقى شغلته هنا ان هو بيخلي العجينه تمسك في الدبوس. يعني الدقيق لما انت بتحطيه على الدبوس وترجعي تحطيه، بصي زي ما انت شايفه كده خدت القوام بتاعها، وما شاء الله عليها يعني. وتلاقي الدبوس في ايدك محترم كده. هنا عند القلية بقى، جينا عند خطوة القلية، انصحك ان يكون الحلة غويطة والزيت كتير، عشان ما ي... ما ي... ما يتبططش كده ويبقى نافش، يعني ياخد شكله ويبقى نافش ويبقى حلو. تمام. بص انا بوريكم حجم الدبوس، ما شاء الله اتضاعف، يعني يعتبر الضعف حجمه، يعني ضعف حجمه يعني. بصوا ما شاء الله تبارك الله، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. شايفين؟ ولونه جميل، بس الكاميرا عندي بصراحة ظالمة اللون الحقيقي خالص. لونه كان ذهبي جميل خالص، زي اللي بيجي كده جاهز يعني. هنا كنت خلصت بقى الدبابيس كلها وقليتها اهيت. شايفين شكله؟ ما شاء الله، الله اكبر، حاجة جديدة وولادك يحبوها وتغيير، وتكون انت عملت لولادك اللي هما نفسهم فيه. هرصهم بقى كده واجهزهم على ايه ما اشوف بقيه المحشي، واكون انا كده ايه خلصت وجهزت اللي معاكم الدبابيس. اللهم صل على محمد على ال محمد. هعمل معاكم هنا شويه شوربه لسان عصفور. بنحب احنا نبلع المحشي او فراخ او حاجه زي كده، لازم بعمل معاها حتى لو فراخ بانيه حتى ورز، لازم نعمل معاها شوربه، يا شوربه خضار يا لسان العصفور. فانا هعمل معاكم النهارده ايه لسان العصفور، وهنسقيه شوربه من بتاعه سليق الدبابيس، على ما الرز يكون ايه اتشرب، على ما المحشي يتشرب ويكون استوى كويس. اما اشوف بقى المحشي استوى ولا ايه. بصوا بسم الله ما شاء الله تبارك الله، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. لسان العصفور خد اللون الجميل. كنت صفيت بقى شويه شوربه كده، وهنحط عليه المقدار بتاعهم، وهغطيه عشان خاطر ما ينشيش معاكي يا بنات، يعني ما يشربش الشوربه قوي وتيجي ما تغرفي ينشف. قومي مدياله الشوربه وسايباه يغلي شويه، وقومي طفي عليه. قبل ما تقفلوا الفيديو بقى، ما تنسوش الاشتراك وفي القناه، وتعملوا تعملوا لايك للفيديو، وتقولوا رايكم في الاكل كده، وتعليق يكون ايجابي. استودعكم الله.